السلام عليكم ورحمة الله وبركاته خوتنا، مرحبا بكم معنا toujours من صفحة أثاث ثقة ومن قناة أثاث ثقة. خوتي كما وعدناكم أثاث ثقة تواصل معكم دائما بالجديد. خوتنا جبناكم les salons Chesterfield خوتي في la couleur تاعو باج، خرج تحفة ما شاء الله، يحتوي على six places. خوتنا شيسترفيلد كما راكم تلاحظوا فيه، اضربوا فيه المحا خوتي. شيسترفيلد هذا خاوتنا ان شاء الله يكون عجبكم خاوتي، يحتوي على six places كيما راكم تلاحظوا فيه. خاوتنا les accoudoirs تاعو en hêtre كيما راكم تشوفوا، مرفود على القاعة، accoudoirs ديالو design بزاف شباب خاوتي كيما راكم تلاحظوا فيه. عندكم فيه طفيره هذه لهنا خاوتي، القاعدة تاعو HR يعني ما شاء الله خاوتنا. la carcasse تاعو en bois rouge، المخدة تاعو خاوتنا deux couleurs كيما راكم تلاحظوا خاوتي. هذه deux places خاوتنا، روحوا trois places تاعها. trois places تاعها خاوتنا كيما راكم تلاحظوا فيها، القاعدة تاعها خاوتي يعني fixe ماشي démontable، القاعدة HR، les accoudoirs في ال hêtre، la carcasse bois rouge، les pieds في ال hêtre خاوتنا. وال tissu تاعو ما نحكيلكمش خاوتي، قربوا عندي تشوفوا ال tissu تاعو كيما راكم تلاحظوا فيه، toujours imperméable خاوتنا، تحفة ما شاء الله. خاوتي نروحوا ل une place تاعو، design تاعو شوف كيفاش مخدوم خاوتنا كيما راكم تلاحظوا باش يجي متناسق مع 3 places و 2 places تاعو خاوتي. les accoudoirs تاعو في ال hêtre، les pieds في ال hêtre، la carcasse bois rouge، مخده deux couleurs خاوتنا كيما راكم تلاحظوا فيها. ونبازيكم على القاعدة ديالو خاوتي HR كيما راكم تلاحظوا، يعني تحفة ما شاء الله خاوتنا. صالون شيسترفيلد هذا خاوتي كيما راكم تلاحظوا فيه، ان شاء الله يكون عجبكم كيما عجبنا حنايا خاوتنا. ما عليكم غير les j'aime و les commentaires و les abonnés bien sûr خاوتنا. السعر تاع les salons هذا 16 مليون 800 خاوتي، و les couleurs على حسب اذواقكم خاوتنا كيما راكم تلاحظوا في les couleurs بزاف شابين. ويعطيكم الصحة وبارك الله فيكم، ورمضانكم صحة ولهنا خاوتي. سلام.